السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه ديال لي كريب معمرين مالحين. صراحه هاد الوصفه كيحماقوا عليها الكبار والصغار، وانا شخصيا كتعجبني بزاف. غادي ندوزو للوصفه ديالنا ديال لي كريب. كنديروا اطروط الحليب، 4 البيضات، 2 معالق كبار ديال الزبده مذوبه، 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. بالنسبه لطروط الحليب، طروط الحليب كنحتاجو غير 4 البيضات، غير 2 بيضات عفوا. هنا كنضيفو 4 البيض ديالنا في طروط الحليب، وكنضيفو 2 معالق زبده مذوبه، وكنضيفو 2 معالق سكر سنيده. بالنسبه للدقيق كنديرو 6 الكيسان الدقيق العنبه، 6 الكيسان العنبه في اطروط الحليب. بالنسبه للسيترو كنديرو غير 3 الكيسان الدقيق. كنخلطوه حتى كيجي هكا خفيف، واحد الخليط متجانس وخفيف. صافي ملي كنديروه في المقله شتي كيدور دغيا. كنديروه على عافيه مهيله، ما تكونش مجهده بزاف حيت كيتحرق هو دغيا. صافي ملي كنشوفوه باش تنعرفوا واش طاب كندوروا لي كريب هكا في المقله. الا دارت راه طاب، سينو كنشوفوا واحد الطريقه اخرى، كنشوفوا الجناب واش ناشفين. الا ناشفين صافي راه طاب. صافي تنقلبوه على الجهه الاخرى. صراحه دغيا كيطيب وساهل. يمكن لك ديريه للدراري في الكوتي هكا تيجي زوين دغيا ساهل. من بعد ما طابوا لي كريب ديالنا كندوزو للحشوه. عندنا 2 بصلات كبار كنقطعوهم طراف صغار مشلضين رقاق. كنضيفو الزيت، شويه ديال الزيت الروميه مع شويه زيت البلديه. كنسدو عليه شويه باش يصهد كي تنقولوا حنايا، باش يتسخف البصله. من بعد كنضيفو ليها الفلفله، كنقطعوها حتى هي رقيقه. يمكن لك ديري الخضره، يمكن لك ديري الفلفله ملونه، ماشي مشكل اللي متوفر عندك سيداتي. كنخلطوهم بجوج مزيان باش يطيبوا لينا. من بعد كنضيفو الدجاج، الصدر ديال الدجاج كيكون مقطع حتى هو رقيق. يمكن لك تعوضي الصدر ديال الدجاج بكفتات الدجاج. هنا كنديرو القزبور ومعدنوس، وكنديرو شويه ديال الخرقوم مع شويه سكنجبير وشويه تاع القزبور والملحه، قزبور حبوب والملحه. كنخلطو مزيان حتى كيتجانس. وكنزيدو خيزوه محكوكه، صراحه خيزو كيعطي واحد البنه رائعه. كنخلطو مزيان الخليط ديالنا. كنزيدو طوماط كونسونطري باش كتعطي داك اللوين الاحمر زوين كيجي. انا ضفت هنايا 3 الفرماجات. يمكن لك ديري الفرماج هذا لافاش كيري ولا اي منتوج اخر، ولا كيري المكعبات ديال كيري تواتات واحد البنه رائعه الحشوه ديالنا. من بعد ما كطيب الحشوه ديالنا نوجدوا لي كريب ديالنا، كنحطوهم باش نعمروهم. كنعمرهم انا على الطريقه المربعات باش الصينيه ديالي كيجوني مستفين في الصينيه مقادلين. هتشوفوا معايا كيفاش الطريقه. شتي كتيجيو مربعات، تيجيو صراحه زوينين. غادي نكمل هنا على هذا الشكل. كنبقى كنعمر لي كريب ديالي على شكل مربعات حتى كنساليهم كاملين بالحشوه. طريقه سهله جدا. هنا غندوز للبيشاميل. كناخذ معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده مع 4 ديال المعالق ديال الدقيق. يمكن لك ديري 2 معالق ديال الدقيق في 2 معالق صغار ديال الزبده. كنخلط الدقيق مع الزبده حتى كيتجانس مزيان. كنزيد نص لتر تاع الحليب.
شو هنايا تنضيف الزبده الدقيق باش تيجيني متجانس مع الزبده ديالي. كنزيد نص ضرورة الحليب، ولكن كنزيد الحليب في الاول غير شويه بشويه، وكنبقى كنحرك باش ما يجيروش ليا دوك الفقاعات، دوك الحبيبات ديال الدقيق. كما شفتوا كنبقى كل شويه كنحرك، خصني ما نزكاش من التحرك. كنبقى كنزيد الحليب بشويه بشويه كنحرك. هنا كنزيد البزار مع الملحه هي شويه راس المعلقه، وإلا كانت الكوزه كتعطي واحد النسمه زوينه. انا ما توجدتش عندي ماشي مشكل، ما درتهاش. كنبقى كنحرك حتى كيطيب البيشاميل ديالنا، كيجي خاطر وكيجي عاقد زوين. شتي القوام ديالو كيجي عاقد. هنا كنشدو الصينيات ديال لي كريب ديالنا كنغطيوهم بالبيشاميل مزيان. شتو الطريقه كتيجي مستف هكاك مربعات صغار مستفين، وحده حدا بعضها تيجيو زوينين، حتى الديكور تيكون زوين. كنكبو عليهم البيشاميل مزيان تيتلبسهم داك البيشاميل. كنضيفو الفرماج. انا خلطت هنا الفرماج احمر مع الموتزاريلا باش كيعطيهم هذيك التعليكه وهذاك المذاق ديال الفرماج يكون بنين. غادي نوزع الفرماج ديالي على الصينيات بجوج بشكل متساوي كما تشوفوا معايا. انا كملت الفرماج في التوزيع ديالو على الصينيات بجوج. من بعد كندخلوها للفران، مي كندخلها للفران غير باش يذوب الفرماج، حيتاش كلشي عندنا طايب، يعني ما تعطليهاش في الفران. هنا صافي كتوجد لينا لي كريب ديالنا والفرماج داب وتحمر لها الوجه ديالها، كتجي غزاله صراحه. الوليدات غيحماقوا عليها. نهار تحتاري اشنو ديري للعشاء ديري هاد الوصفه، تيقيني رائعه. المره الجايه غادي نقدم لكم سميتو لي كريب بالكفته، حتى هو كيجي غزال.